السلام عليكم. كاين واحد المقولة اللي راهم يتغناو بها العياشة هنا في المواقع وفي التعليقات، واللي هي بعد طهران ووهران. المقولة هذه اللي بمثابة الحلم الذي لم ولن يتحقق، والحلم هذا قديم نوعا ما، أنا سامعه من وقت العراق. بعد العراق سيأتي الدور على الجزائر، بعد سوريا سيأتي الدور على الجزائر، بعد كذا وكذا. والحلم هذا ناتج عن الحقد والغل الذي تكنه المملكة لدولة الجزائر. يعني ما دام انت بينت لي عن النوايا نتاعك وبينت لي بانه انت تتمنى لي الشر، ارواح نبشرك بالشر اللي راك عايش فيه وماسكيه على العياشه، وبلا ما نتمناه لك انا كجزائري، يعني مشيئه الرحمن. دروك غادي activer mode sport ونغني لك هذيك الغنيه تاع امير مازدا، تاع من مصادرنا الخاصه وغرفنا المظلمه وسهامنا التي لا تخطئ الهدف. يعني كما دوك الناس اللي عندهم العرف، نهضر معاك بالدليل والوثائق. البرقيه هذه اللي راكم تشوفوا فيها خوتي، هذه رسلها الكيان للمملكه. هذه ماشي برقيه تعازي ولا برقيه شكر ولا كذا وكذا، برقيه سريه يبلغه فيها، يقول له روح رفد الجيفان تاعك عليا. دوك نفهمك طريقه اكاديميه. سقوط ثلاث ضباط تابعين للجيش المغربي اثر قصف ايراني استهدف قواعد عسكريه تابعه للكيان الصوصي. ونهضر معك بالدليل. اولتها الرقيب مهدي جينور، ثانيتها الرائد جمال إدريس، وثالثتها هذا مازال ما ماتش، راه في حالة خطيرة متواجد بمستشفى بحيفا، يعني راه ميت قل ربع، يعني عدد الضحايا 3 قل ربع. ثالثتها نور الدين التازي، نور الدين التازي هذا راه عاد قل ربع. هادو ثلاثة تاع الضحايا. الشيء اللي ما فهمتهش انايا، وكما يقول الشاعر في كلامه، اللوطو لوطو خالد والصوقالة، يعني حرب ايران والكيان والضحايا من المروك، ولا هذه داخله في المبادلات؟ يعني الكيان يرسل لك ولاده يعيشوا في المروك بجوازات سفر مغربيه، والمروك يرسل ولاده يموتوا في تل ابيب. هذه داخله في كي يقولوا لها هذيك تاع الدفاع المشترك ولا مانيش عارف كيفاه هكا، ياك هذه ناتجه على التطبيع. وانت توهم العياشه، توهم ولادك باللي عندهم قضيه وطنيه ولازم يدافعوا على وحده المملكه واسترجاع الاراضي الصحراويه. يعني لو نتكلموا بالمنطق نتاعك، الضباط هادو الاولويه يستشهدوا على خاطر الاراضي الصحراويه، ولا يستشهدوا من اجل استرجاع سبته ومليليا. شاداه لتل ابيب، هذا مشي عرس، هذه حرب. لو كان عرس قال بالك مشى بلا عرضه ولا مشى يتعشى وناض الدبزه وضربوه. وتحيه كبيره للرجال الخفاء اللي راهم داخلين لك، يعني حتى الكوزينه لداخل، ماشي الكوزينه توغلوا لك حتى الفريجيدار، حتى الثلاجه، هذيك limonade اللي راك داسها مور الكابويه باه ما يشربوها لكش وجبدوها. تحيه كبيره للرجال الخفاء، واللهم احمي الجزائر وشعبها.